إذا أهلا وسهلا بسأل أحسن علاج الكحة وشكرا لك. إذا أول شيء نعرف سبب السعال، يعني إذا سعال هو جاف ولا سعال فيه بلغم. إذا سعال جاف معناتها غالبا سعال تحسسي. سعال تحسسي بتاخد ممكن تاخد مهدئ للسعال مثل الديكستروميثورفان وسكابين، مهدئ للسعال. وإذا في مع بلغم يعني، وإذا سعال فيه بلغم، إذا بلغم أبيض أو أصفر في هذا التهاب بدك تاخد مضاد حيوي مثل أزيثروميسين أوغمونتين. إذا ومزيد من تسجيلات الإعجاب يمكن تجذب المشاهدين. أما إذا كان بلغم أبيض ومستمر فترة طويلة معناتها هذا سببه التدخين. يعني إذا أنت مدخن صار لك أكثر من 20 سنة ومدخن باكيت باليوم، راح يصير معك انصار التهاب قصبات مزمن. بهالحالة بلش تطلع سعلة وبلغم، بدك توقف التدخين. ممكن تاخد مقشعات للبلغم مثل بروميكسين بسولفون، أو مذيب البلغم مثل أسيتيل سيستئين. إذا بدك وضح لي أكثر الحالة من إيمت وشون البلغم وقديش كمية البلغم.